إذا على بركة الله في هاد الشابيتر إن شاء الله غنطرقوا للبيو إنرجيتيك. غنحاولوا نشرحوا فيها هاد الشابيتر بقدر المستطاع. غيكونوا فيها جوج الفيديوهات، إن شاء الله غيكونوا فيها جوج ديال الفيديوهات حيت هاد الشابيتر طويلة شوية. المهم على بركة الله غنبداو حنا بالحوايج اللي هما اسونسيال. اولا غنبداو بلا ديفينيسيون ديال le métabolisme. Alors, définition du métabolisme, l'ensemble des transformations chimiques qui subissent les molécules biochimiques qui se déroulent dans la cellule vivante pour ses besoins. 4000 enzymes environ intervenant dans le métabolisme sont connus. قال لك زعما le métabolisme هو مجموعة من التحولات الكيميائية التي تخضع لها الجزيئات. هي مجموعة من التحولات الكيميائية التي تخضع لها الجزيئات البيوكيميائية، والتي تقع هذه التحولات داخل الخلية الحية من أجل احتياجاتها. 4000 أنزيم تقريبا هما اللي كنعرفوا في الميتابوليزم، يعني 4 أنزيم معروف في الميتابوليزم ديال الإنسان، في الجسم ديال الإنسان في الداخل. هذا هو بالنسبة للديفينيسيون ديال الميتابوليزم. Le produit rabain et l'énergie nécessaire aux fonctions vitales de la cellule. synthèse يعني هو synthèse يعني شي حاجه كتصنعها، يعني synthèse سوا دي موليكول كما تنعرف. وخاصنا نديستانغيو ما بين دو بروسيسوس في هذا الميتابوليزم. كاين لو كاتابوليزم وكاين لانابوليزم. الوغ بور لو كاتابوليزم التعريف البسيط ديالو هو ديكومبوزي اي اوكسيدي لي موليكول كومبوزي او موليكول سامبل، يعني هو تفكيك واكسده الجزيئات المعقده الى جزيئات بسيطه، ويتبعها تحرير جوج الحوايج CO2 والH2O وتحرير الطاقه لا ليبيراسيون دي لينيرجي. هذا هو الكاتابوليزم. الكاتابوليزم هو ديكومبوزي اوكسيدي الموليكول كومبلكس يعني تفكيك واكسده الجزيئات المعقده الى جزيئات بسيطه مع تحرير جوج الحوايج اسونسيال لو CO2 والH2O. وهذا الكاتابوليزم تيتبعو لا ليبيراسيون ديال لا تي بي، يعني تحرير ديال الطاقه. يعني اون فوا تيوقع لو كاتابوليزم هذا التيب ديال رياكسيون تيدير تحرير ولا لا ليبيراسيون ديال لا تي بي. هذا هو الكاتابوليزم. بالنسبه للانابوليزم هو سي لو كونترير ديال الانابوليزم، سي لو كونترير ديال لو كاتابوليزم. التعريف ديالو هو سانتيتيزي لي موليكول سامبل. لا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. L'anabolisme هو synthétiser des molécules plus complexes à partir des molécules simples. هو التعريف ديالو c'est l'ensemble des séquences métaboliques qui permettent la synthèse des molécules plus complexes ou macromolécules à partir des précurseurs simples. يعني قال لك باش اننا نتحصلوا على جزيئات معقده تنسانتيتيزيوهم انطلاقا من جزيئات بسيطه، يعني تنجمعوا جزيئات صغيره وبسيطه باش يعطيونا في الاخر جزيئات كبيره معقده. هذا هو لونابوليزم، سانتيتيزي دي موليكول بلو كومبلكس ا بارتير دي موليكول سامبل. وفي هذا لو تيب ديال البروسيسوس هذا الانابوليزم هو العكس ديال الكاتابوليزم. il besoin de la TP، يعني هذا تيكونسومي لا تي بي. في الكاتابوليزم كيدير لا ليبيراسيون دو لا تي بي، وفي الانابوليزم كيدير لا كونسوماسيون il besoin de la TP. فوالا، يعني قلنا في الانابوليزم العكس ديال لو كاتابوليزم il besoin de la TP. الكاتابوليزم كيدير لا ليبيراسيون دو لا تي بي، الانابوليزم كيدير le besoin de la TP. هذا هو الفرق. وفي الكاتابوليزم اش كنقصدوا بلا ليبيراسيون ديال لا تيب ولا التحرير ديال الطاقه هو لا دي بي لوس بي اي كيعطينا لا تي بي. في الانابوليزم لا، هو كيحتاج لا تي بي، يعني كيكونسوميها، كيستهلك لا تي بي وكيعطيونا في الاخر لا دي بي بلس بي اي. هذا هو الانابوليزم والكاتابوليزم. La bioénergétique d'abord définition ديالها هو l'approvisionnement, l'utilisation, les transformations et les transferts d'énergie associés aux réactions biochimiques dans la cellule. On applique les lois de la thermodynamique aux réactions biochimiques
pour comprendre ces transferts. يعني la bioénergétique غير مسميها bioénergétique يعني كنهتموا بالانرجي اللي كيفاش لي ترانسفورماسيون اللي كيوقعوا ليها اكسيتيرا. هذا هو لا بيوénergétique يعني كنشوفوا لوتيليزاسيون لي ترانسفورماسيون اي لي ترانسفير دينيرجي اللي كيكونوا في لي رياكسيون لي رياكسيون اللي كيكونوا فيها رياكسيون بيوشيميك في الداخل ديال الخليه. وفي هذا كما قلنا في هذا البيوénergétique بالضبط فيها بزاف ديال لي غولاسيون اللي خاصنا نعرفوهم وديجا درناهم في موديل ديال الشيمي جينيرال بحال l'énergie enthalpie, l'énergie interne, l'enthalpie, l'entropie, etc. يعني هادو كاملين خاصنا نعقلوا عليهم حيت غنستعملوهم في غولاسيون في تي دي ان شاء الله. اذا نكملوا على بركه الله. هضرنا على الانابوليزم وهضرنا على الكاتابوليزم. عطينا لا ديفينيسيون ديال البيوénergétique. دابا غنتقلوا الحوايج المهمين دابا كاملين هادو. سي اون انتروداكسيون يعني سي اون انتروداكسيون يعني قبل ما ندخلوا في دوك لي لوا دو ثيرموديناميك. الوغ فوالا غنتقلوا ديريكت للحوايج اللي هما اسونسيل اللي هو لي برينسيپ دو ثيرموديناميك. يعني حنا دابا غندخلوا بالضبط في لي برينسيپ دو ثيرموديناميك ونهضروا عليهم. قال لك دابا لي رابيل دو نوسيون دو بيوénergétique. قال لك سي ليتود كوانتيتيف كما قلنا هذا سي التعريف عاوتاني ديال البيوénergétique دي ترانسفير d'énergie se produisant dans la cellule vivante. Il permet d'expliquer pourquoi certaines réactions peuvent avoir lieu et d'autres non. Les cellules sont des systèmes thermodynamiques ouverts, échange d'énergie du matière avec le milieu externe. كما قلنا la bioénergétique هي كتهتم باليتود ديال دوك لي ترانسفير ودوك مجموعه ديال التحولات البيوكيميائيه التي تقع داخل الخليه. هذا هو لانتيغي ديال لا bioénergétique. يعني étude quantitative des transferts d'énergie qui se produisent dans la cellule. يعني كتهتم بالانرجي بالضروره الاولى في ديك لا سيلول ديالنا. وكما شفنا في الفيزيك ديال اس 1 عرفنا باللي لا سيلول سي اون سيستيم ثيرموديناميك اوفيرت يعني تيدير دي شانج ديال لا تي بي والماتيير مع لو ميليو اكسترن. هذا هو التعريف ديال لو سيستيم ثيرموديناميك كي اوفيرت. يعني لا سيلول هي عباره عن سيستيم ثيرموديناميك كي اوفيرت يعني كدير لي شانج تبادل ديال الطاقه ديال الانرجي والماده مع الوسط الخارجي. يعني la cellule c'est une système ouvert. Il permet d'échange d'énergie et de l'ATP avec le milieu externe. هذا هو l'intérêt ديال هذا التعريف هذا. يعني عرفنا باللي la cellule هي واحد السيستيم thermodynamiquement ouvert. Il permet d'échange ديال l'énergie ou le matière avec le milieu externe. تدير لي شونج ديال l'ATP ديال الانرجي والماده مع لو ميليو اكسترن. الوغ غنبداو مع لو بروميير برينسيپ القانون الاول في هاد لي برينسيپ ديال الثيرموديناميك. لو بروميير برينسيپ l'énergie interne U et l'enthalpie H. Alors قال لك l'énergie interne du système est définie sur la relation. هاد la relation est très importante نعرفوها. يعني l'énergie interne du système est définie par la relation delta U égale à delta E اللي هو l'enthalpie égale à W plus la chaleur. يعني الشغل زائد الطاقة le travail W plus K اللي هي la chaleur. هذا هو أول premier principe خاصنا نعرفه. W représente une énergie mécanique ou bien le travail. W هو الشغل كما عرفنا c'est l'énergie mécanique ou bien le travail. Q c'est l'énergie chimique ou bien le chaleur. يعني le premier principe اللي خاصنا نعرفه delta U égale à W plus Q. يعني le travail plus la chaleur. هذا هو أول premier principe ديال le thermodynamique. Delta U égale à la chaleur Q plus W le travail.
هذا هو القانون الاول خاصنا نحفظه باسكو الميثود اللي مناسبه لهذا الشابيتر هذه هي فيغ دي ريلاسيون ولا انك دير خلاصه للدرس ديالك الي ميو باش انك كل مره ترجع للديابو ولا الكور تيكون شويه وتدي الوقت وكدي شويه ديال المهم يعني فيغ دي ريلاسيون هكاك فيغ دي سانتيز ولا الخلاصات لي كور بحال مثلا نوزيمولوجي ولا بيونيرجيك افضل باش انك كل مره ترجع للكور هكا وتراجع فيه فوالا. قال لك les transformations biochimiques s'effectuent sans échange de travail sous la chaleur et échange يعني الا كان في هذه الحاله الا كان الشغل كيساوي صفر يعني اوتوماتيكمون دلتا يو غيساوي لا شالور فوالا يعني الا كان الشغل كيساوي صفر اوتوماتيكمون يو لينيرجي انترن غتساوي لا شالور. هذا هو البروميير انتير. قال لك or ces transformations s'effectuent issues à pression constante. Donc pour une transformation biochimique la variation d'énergie interne se résume à la quantité de chaleur échangée à pression constante. C'est l'enthalpie de la réaction, chaleur de réaction à pression constante. قال لك باللي une fois تكون chaleur كيساوي صفر يعني مثلا يعني عندنا دلتا U l'énergie interne égale W plus Q يعني لو travail plus la chaleur إلا جاب الله هذاك لو travail ديالنا كيساوي صفر يعني اوتوماتيكمون دلتا U غتساوي لو chaleur يعني هنا ما بقيناش كنتحدثوا على لينيرجي انترن هنا تنوليو تنتحدثوا على لونتالبي دو لا رياكسيون. ها هو قال لك لونتالبي دو لا رياكسيون هو لا شالور دو رياكسيون ا بريسيون كونستانت. سطروا على هذيك ا بريسيون كونستانت هاد لي تيرم لي بالكحل سيتادير راه مهمين راه غنخلي لكم الكور في التعليق الاول غنخلي لكم اللي بغاه بي دي اف هكا باش يراجع فيه ولا كيما الا تلاح في ليسباس بيرسونيل راه مزيان ما تلاحش راه غنخليه لكم في اللينك في التعليق الاولاني. هذا هو لونتالبي دو لا رياكسيون يعني لونتالبي الا جاب الله داك لو طرافاي كيساوي صفر اوتوماتيكمون ديك لينيرجي انترن غتساوي لا شالور يعني ما بقيناش غنسميوها لينيرجي انترن غنسميوها لونتالبي دو لا رياكسيون سي لا شالور دو لا رياكسيون ا بريسيون كونستانت tout simplement. قال لك en s'oxydant les éléments déshydratation de l'énergie caloriférique delta H égale inférieur à 0 exemple des lipides يعني بحال لي ليبيد l'enthalpie ديالهم كيساوي moins 40 kJ par gramme MB delta H est une fonction d'état du système en joule par mol. هذا هو لو بروميير برينسيپ لينيرجي انترن اي لونتالبي نتمنى نكونوا شرحتو مزيان. دابا غنتقلوا نهضروا على لو دوزيام برينسيپ اللي هي لا سبونتانيتي d'un processus et notion d'entropie. La spontanéité, le deuxième principe, le spontanéité et la notion d'entropie S. Voilà. Alors, غنشوفوا الديفينيسيون عاوتاني ونشرحوا. قال لك toutes les systèmes tendant spontanément vers un état d'équilibre plus stable, une propriété importante liée à la notion de spontanéité est la réversibilité. Un processus est réversible si le système dans lequel a lieu peut être ramené à son état initial par une dépense d'énergie. Donc, pour ce système, un retour à l'état initial est toujours possible. On dit que le système garde ses capacités de changement ou d'évolution spontanéité. يعني غنشرحوا le spontanéité اش كتعني. يعني قال لك tous les systèmes tendent spontanément vers un état d'équilibre plus stable, une propriété importante liée à la spontanéité et la يعني الشرح ديال هذه البارتي هي الا كيكون عندك واحد سيستيم ولا واحد السيستيم كيت ايفوليا في واحد لو سونس يعني مثلا كنمشيو من ا لبي غنعطيكم ليكزامبل بهاد ا من ا حتى لبي يعني كتكون عندنا موليكول ا كتعطينا بي يعني بعض المرات الا مشات ا من بي راه يمكن عاوتاني ترجع بي لا يعني دائما الموليكول ولا السيستيم تيقلب على واحد الايطا ديال ليكيليبر يعني تيقلب دائما يكون ستابل يعني مثلا ممكن يمشي من هذا لو شومان من ا حتى بي ويمكن يرجع عاوتاني من لو شومان من العكس يعني من العكس ديال لو شومان من بي حتى ا
باش يقلب يعني دائما في حركه، يعني تيقلب في البلاصه فين غيلقى ليكيليبر. هذيك هي لا سبونتانيتي، ها هو كاع تعريف لا سبونتانيتي. دونك ce système il retourne à l'état initial est toujours possible une que système garde ses capacités de changement ou bien la spontanéité. يعني سيستيم مثلا تيفوليا من هذا السونس ا حتى ل بي، يعني عنده الحق عاوتاني يرجع من بي حتى ل ا، حيت يرجع ليطا انيسيال ديالو اللي هي من بي حتى ل ا. يعني هذه هي لا سبونتانيتي، يعني دائما تيقلب ما بين بي و ا، دائما تيقلب يلقى ليكيليبر ولا يلقى الحاله ديال ستابل. يعني الا كان سيستيم يقدر يرجع ليطا انيسيال ديالو، يعني من مشى من ا حتى ل بي، يمكن يرجع من ليطا انيسيال ديالو من بي حتى ل ا، هنا تنهضروا على لا سبونتانيتي، لا سبونتاني ولا سبونتان. هذا هو التعريف ديال سبونتان. تمنى شرحت المزيان. سكوند برينسيپ دو لا ثيرموديناميك هو لونتروبي. يعني دابا شفنا لا سبونتانيتي، قلنا السيستيم الا كانت عنده القدره انه يرجع دائما الحاله الاصليه ديالته، هذا هو لا سبونتانيتي. دابا nous avons en train de parler sur l'entropie. Alors l'entropie, c'est tous les échanges ou bien les transformations d'énergie dans un système ouvert et augmente son entropie, c'est-à-dire le degré de se dissoudre de ce système. Tout processus spontané s'accompagne d'une augmentation de l'entropie de l'univers, c'est-à-dire à l'entropie du système du milieu. Augmente son entropie. Cette augmentation de l'entropie vient du fait. Voilà, يعني تعريف ديال l'entropie هو الكاباسيتي ديال الواحد السيستيم انه ايفولي فيغ ان ايطا ديكيليبر بلو ستابل. هذا هو لونتروبي، يعني قدره اي نظام انه ايفوليا فيغ اون ايطا ديكيليبر، يعني ديك القدره ديال السيستيم انه يمشي دائما لواحد ليطا ديكيليبر بلو ستابل. يعني اي سيستيم تيقلب انه اي سيستيم تيقلب انه يكون في الحاله ديال الاستقرار، يعني ديك القدره ديالته انه يكون في حاله استقرار، يمشي لحاله مستقره، هي لونتروبي. دابا غننتقلوا نهضروا على لينيرجي ليبر دو غيبس. لينيرجي ليبر دو غيبس غنهتموا حنا غير بهذا بلا فورمول اللي كتهمنا، يعني بلا كاع ما حيت دابا كاينين دي غولاسيون هنا في البيو انرجيتيك. الاهم هو انك تشد لا فورمول، يعني دلتا جي ولا لينيرجي ليبر، لينيرجي دو غيبس عفوا، لينيرجي ليبر دو غيبس ايكالا دلتا اش موان تي دلتا اس. هذه الغولاسيون تحفظ، ماشي بالضروره انك تعرف عاوتاني التعريف. يعني شفنا دابا جوج غولاسيون، لينيرجي انترن دلتا او اللي كتساوي دبليو في شغل بلس لا شالور، لو طرافاي بلس لا شالور. دابا الغولاسيون الثانيه اللي هي امبورطونت هي لينيرجي ليبر دو غيبس دلتا جي ايكالا دلتا اش موان تي دلتا اس. وعندنا ثلاثه ديال الحالات في هاد دلتا اش. قال لك اون ديستانغ 3 كا. الا كانت لينيرجي دو غيبس انفيريور ا زيرو، يعني اوتوماتيكمون دلتا اش انفيريور ا زيرو اي تي دلتا اس انفيريور ا زيرو. يعني الرياكسيون الي اكزيرغونيك. شنو هو الاكزيرغونيك؟ يعني داك لو سيستيم il libère l'ATP à pression et T constante. يعني هذه الحاله الاولى. الا جاب الله داك لينيرجي ليبر دو غيبس القيمه ديالته انفيريور ا زيرو، يعني اوتوماتيكمون دوك جوج بارامتر اللي كيتكون منهم اللي هما دلتا اش اي موان تي دلتا اس سو سون انفيريور ا زيرو. يعني داك لو رياكسيون الي اكزيرغونيك. تنقولوا باللي لي رياكسيون الي اكزيرغونيك الا كان داك لو سيستيم ولا داك لا رياكسيون كيخرج طاقه اللي ليبير لا تي بي مي ولكن في بريسيون اي تمبيراتور كونستانت. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه الا جاب الله دلتا جي سوبيريور ا زيرو، الا جاب الله دلتا جي القيمه ديالته بوزيتيف سوبيريور ا زيرو، يعني دلتا اش
بوزيتيف و تي دلتا اس حتى هي بوزيتيف، يعني لو رياكسيون كنقولوا عليه اندورغونيك يعني il absorbe l'énergie يعني تحتاج l'énergie il absorbe l'énergie mais عاوتاني à pression était constante. والحاله الاخيره الى جاب الله دلتا جي كيساوي صفر، يعني كنقولوا باللي لو سيستيم في حاله توازن، لو سيستيم اي اون اكيليبر et aucune variation ne se produit. Alors نتمنى تكونوا فهمتوا هاد 3 كا. الى جاب الله دلتا جي انفيريور ا زيرو يعني لينيرجي ليبر دو غيبس القيمه ديالته صغيره من صفر، يعني لو رياكسيون اكزيرغونيك يعني كيليبيري الطاقه، يعني كيخرج الطاقه، داك لو سيستيم ديالنا كيخرج الطاقه. الى جاب الله دلتا جي سوبيريور ا زيرو يعني اندورغونيك يعني تيدخل الطاقه لداخل ديالو. الى جاب الله دلتا جي ايليغال زيرو يعني لو سيستيم في حاله توازن، ما كاين حتى شي ايشونج ديال لينيرجي. هادو هما 3 كا في لينيرجي ليبر دو غيبس. غنتقلوا دابا لي كونديسيون ستاندار شيميك اي بيوشيميك. Voilà la mesure de l'énergie interne. اشنا هي ليطا دو ستاندار شيميك بيوشيميك؟ قال لك دابا باش هاد لي بارامتر اللي شفنا لينيرجي انترن دلتا يو و لينيرجي ليبر دو غيبس و لونتروبي دائما تيكون عندهم واحد الاطار الحاله ديال الريفيرونس ولا المرجع، يعني ديك فوالا لا ميزور دو لينيرجي انترن لونتالبي لينيرجي ليبر دو غيبس ديال اي سيستيم كيحتاج اننا نحطوا نعرفوا واحد ليطا ستاندار ولا ليطا دو ريفيرونس ولا الحاله كنسميوها حاله مرجعيه. ديك الحاله المرجعيه كان ديزيونيو ليها بدلتا جي، هذا الرمز هذا دلتا جي، ديك الدائره فوق الجي ما عرفتش الترميز ديالها، المهم انا نكون وصلت الفكره. هذه هي لينيرجي ستاندار دلتا جي ديك الدائره، هذه هي ليطا ستاندار. واللينيرجي ستاندار كما هضرنا عليها قلنا هي ديك الحاله اللي كتكون فيها اللي دائما اصليه وتنرجعوا ليها كنسميوها ليطا ستاندار. و فوالا الوغ في هذا الديابو هذا لا غولاسيون اللي امبورطون اننا نشدوها هي هاد الغولاسيون جي بريم ا اللي ايغال جي ا ديال ايطا ستاندار بلس ار تي الين دو ا. هذه هي لا غولاسيون اللي مهمه اننا نشدوها في هذا الديابو هذا، يعني دون فوالا l'énergie Gibbs standard par la relation. يعني كان هاد لا relation خاصنا نحفظوها جي ا بريم ا اللي قال جي ا ا بريم ستاندار بلس ار تي الين دو ا. فوالا ا بريم قال لك سي لا concentration du métabolisme dans la cellule ou la concentration physiologique, l'indice epsilon. Alors R c'est la constante voilà des gaz parfaits et température etc. هذه يعني هاد لا غولاسيون جد مهمه اننا نحفظوها، ما عندهاش الشرح وما نقدرش نشرحها، المهم غير انها تحفظ. الحاجه اللي قدرت نشرحها راه شرحتهم، الحوايج اللي ما تنقدرش نشرحهم راه غير تنقول il faut retenir la relation. فوالا يعني هاد الحاجه ما قدرتش نشرحها، ها هي لا غولاسيون ديالها كاينه في البوليكوب وكاينه في هذا في البي دي اف، راه غنحط اللينك ديالو. حيت ليسونسيل في هاد لي فيديو هو انني نوصل حتى ولو 60% ديال الافكار ولا 50%، المهم نكون وصلت الفكره. فوالا الوغ لا غولاسيون عاوتاني اللي مهمه تشدوها في هاد الديابو هي هاد لا غولاسيون اللي بالاحمر دلتا جي ديال لو رياكسيون قال دلتا جي prime epsilon de réaction plus RT ln les concentrations ديال les produits sur le concentration ديال les réagissantes. Et tout simplement. Alors قالك pour une réaction biochimique dans la cellule telle que A' les réagissantes هذوك المعاملات A' A plus B صغيرة B كيعطينا C
plus D. L'énergie libre standard peut être déterminée par des méthodes cinétiques à partir de la constante d'équilibre. هنا عاوتاني la relation اللي مهمة في هذه البارتي هذه هي هذه. La constante d'équilibre K prime équilibre هي déjà درناها في chimie générale, il y a la concentration des produits divisible par les concentrations des réagissantes à la puissance المعاملة ديالهم. Au plus هاد la relation عاوتاني هادي مهمة جدا. دلتا جي بريم l'énergie libre du standard égale à moins RT et ln K à l'équilibre égale à ناقص 2.303 RT log décimal K à l'équilibre. قال لكم عندنا ثلاثه ديال الحالات. الا جاب الله كانت ك à l'équilibre supérieur à 1 تنقولوا باللي دلتا جي est négatif, donc la réaction se déroule vers la droite. الا جاب الله ك prime à l'équilibre inférieur à 1 يعني دلتا جي غتكون au contraire positive يعني la réaction déroule vers le gauche. وإلا جاب الله ك à l'équilibre égal à 1 يعني دلتا جي égal à 0 la réaction est en équilibre. هذا هو لو بروميير فيديو ديال لا بيو انرجيتيك ان شاء الله. التتمه ديالته غنحطها غدا ولا اليوم نيت على حسب الا كملت الفيديو الثاني. نتمنى نكون شرحت هذه البارتي الاولانيه. في انتظار انني ان شاء الله نحط الفيديو التتمه ديالو بحول الله.